السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى فيديو جديد ووصفة جديدة بالكوكوط العجيبة، الكوكوط الكهربائية. هذا غادي ندير هنا دابا واحد الطاجين رائع بالبرقوق في هاد الطنجرة العجيبة. غادي تردوا لنا طيب الزبدة. تبعوا معايا الطريقة. أول حاجة غادي نبداو وغادي نضغطوا على هذا ديال اللحم الخاص بطهي اللحم، وغادي نخليو الكوكوط ديالنا باش تسخن. من بعد غادي نبداو في التفاصيل. عندما تبدا الكوكوط ديالنا تسخن عزيزاتي غادي نديروا واحد نصف كأس ديال خليط زيت الزيتون وزيت المائدة، وغادي نخليها كتسخن شويه. من بعد غادي نضيفوا البصله، غادي نضيفوا واحد البصله مشلده مع واحد فص ديال الثوم مقطع معها، وغادي نخليهم حتى كيتشحروا شويه وكتبدا البصله ديالنا تولي شفافه شويه. عاد غادي نضيفوا المقادير الاخرى. هاد الوصفه طلبتها ليا متتبعه، انا دابا لبيت الطلب ديالها، كنتمنى تكون شافت الفيديو. دابا ملي رجعت لينا البصله ديالنا شفافه غادي نضيفوا اللحم. اول حاجه غادي نضيفوا مربع ديال الزعفران الحور. الا كان عندكم الزعفران الحور ديروه هو. غادي نضيفوا التوابل، ملعقه ديال ستير كالجبير، ملعقه الخرقوم، ملعقه ديال المروزيه، وشويه ديال الملحه وابزار. هادشي اللي كنحتاجو في هاد الوصفه. غادي نديروا شويه ديال معلقه كبيره ديال معدنوس وقزبور مفروم، وغادي نضيفوا اللحم ديالنا واخا يكون كونجيلي ماشي مشكل. غادي تاخديه من الفريكو ديالك وغادي ترديه في الكوكوط ديالك. انا دابا ما تسنيتش عليه حتى يديكونجلا، خلي درتو مباشره. غادي تحركيه شويه حتى كتشد فيه شويه العطريه اللي درنا. ودابا غادي نسدو الكوكوط ديالنا بلا ما تزيدي ولا قطره ديال الماء، وغادي نحاول نقد الصفاره ديالي دائما كتكون الجهه الاخرى، ما تخلوهاش من الجهه ديالكم، كديروها الجهه الاخرى باش يبدا الطياب. هنا كتسدي الكوكوط ديالك وغادي يبدا الطياب ان شاء الله. وغادي ننتظروا حتى كتفوت هاد 14 دقيقه. هي دابا كتقلب، دابا كتقلب هكا حتى كتلقى الحراره ديالها، عاد غتبدا الطيب بشكل مباشر. ها نتوما دابا راه وقفات صافي، لقات الحراره ديالها، راه غتبدا طيب. وغادي نتسناو هاد 14 دقيقه. عاد غادي نبداو نطلعوا على الكوكوط ديالنا ونشوفوا فين وصلت. طريقه سهله وبسيطه. ملي فات 14 دقيقه كما كتشوفوا هو اللحم ديالنا غادي دابا ديكونجلا، ولكن كون الا درتي اللحم ديكونجلي على 14 دقيقه غادي تلقاي اللحم تقريبا طابق نص طيبه. انا هنا دابا يلاه ديكونجلا ديال اللحم. غادي نضيف تقليتو شويه في سميتو، راه نتوما كاين الماء بلا ما تزيدوه من الاول. غادي نضيف شويه ديال البصله وغادي نعاود نسد على الكوكوط ديالي، وغادي نخدم نفس البروغرام اللي هو 14 دقيقه، اي البروغرام ديال اللحم. كتشوفوا هنا دابا عندكم هذا سميتو، غادي تضغطوا على توقيف، غادي توقفوا. من بعد غادي تبداو ديروا البرامج من جديد ديال 14 دقيقه. حيت الا بغيتي اللحم ديالك يطيب لك الزبده وتكون بحال الا طيبتيه في الفاخر لازم ما تزيدي الوقت. 14 دقيقه ما غاديش تكفيك، ولكن الا غادي ديريه اللحم بالبطاطا ولا اللحم بالخضره 14 دقيقه عفوا 14 دقيقه كيفياك غادي تجيك الوصفه الرائعه بلا ما تزيدي الماء بلا ما تزيدي ولا حاجه. كيطيب لك اللحم زبده، ولكن بغيتو يطيب بحال اللي كطيبو في الفاخر غادي نزيد ليه الوقت وغادي نخليه حتى كتفوت هاد 14 دقيقه. من بعد غادي نعاودو نطلعوا على الكوكوط ديالنا، وطبعا غادي نلقاو اللحم ديالنا بدا كيشد فيه الطياب وبدا كيذوب شويه بشويه. ملي هانتوما ديما الصفاره كتقادوها على سميتو، رجعتها حتى هي ما صورش لكم، رجعتها للجهه اللي عندي حتى خرج البخار كامل. وغادي نحل. هانتوما كتلقاو اللحم ديالكم راه زوين مدغمر كما كتشوفوا، المرقه الرائعه بلا نقطه ديال الماء زياده. الماء ديال اللحم ديالكم هو دابا طايب مزيان، ولو انني انا غادي نزيد ليه واحد شويه باش يطيب ديال الا بغيتو نتوما دابا راه طايب مزيان. دابا غادي نقدم لكم الوصفه ديالنا في الطبق كما كتشوفوا. كنعاود نزينها بشويه ديال البرقوق وشويه ديال الزنجلان من الفوق والبيض المسلوق. ممكن تزيدي اللوز، كتجي الوصفه رائعه. اللحم طيب الزبده، جربوا الطريقه وردوا عليا الخبر.
انتم كتشوفوا عزيزتي بلا ما تزيدي الماء بلا ما تزيدي ولا حاجه، كطيب لك اللحم ديالك. وصفه ديال الطاجين ديال البرقوق، اللحم بالبرقوق رائع وممتاز لذيذ. كنتمنى تجربي الوصفه وترتاح لي الخبر. وكنتمنى عزيزاتي ما تنسونيش باللايك وتبارطاجيو الفيديو مع حبيباتكم وصديقاتكم باش تعمل الفائده، وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. كنتي اول مره كتشوفي القناه ديالي. الى اللقاء في وصفه جديده من طنجره